ايه ده ايه ده ايه ده ايه اللي جرالك؟ مفيش يا ست، ده كله عشان اني ولا انوس صاحبك ده. هو اللي عمل فيك كده؟ انت مجنون يا فريده. هو انوس ده بيعرف يهش دبانه من على وشه. مفيش، لقيت شويه عيال كده دخلوا له المحل عايزين يكسروه له، نزلت وقفت له في الخناقه، حصل اللي حصل لي ده. وكانوا عمالين يسالوه على بنت سرقتهم كده. بت مين؟ يعرفها منين؟ انا ما اعرفش بقى، انا اتبكس لي في وشي من هنا، جبت ارض من هنا، وانا كنت رايح اجيب هديه ليه. ادي اخت المجدعه يا ستي. طب هو انوش كويس؟ يا ستي عمال يتنطط زي القرد في المحل بتاعه، هو بس الفاترينا بتاعته اتكسرت. بقول لك ايه؟ انا هعدي على انوش بس اشوف ايه اللي حصل، بعد كده عندي شويه مشاوير. عايز حاجه؟ طيب طب اقول لك ايه، هاتي لي هديه حلوه على ذوقك دي والنبي. ده تؤمر، والله تؤمر. يلا سلام. ايه ده يا ناصر؟ ايه ده؟ تلطش هنا وتبكس لي هناك؟ ملطش انا؟ ايه ده؟ 100 مرة ولا ما تقعديش على الجهاز؟ فتحة حاجات كتير وسايباها تحت. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الصور دي؟ هتحبس بقى ولا هتحبس؟ ده بس صغيرة مش هتضر فيها. ايه ده؟ الصور دي فريدة جابتها منين؟